السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعدتكم قبل فترة أنشر لكم فيديو خاص بمعجون الثوم. معجون الثوم هذا معجون سبحان الله يعالج البلغم ويهيج الباء والنسيان والسكتة والرعشة وضيق النفس وارتخاء اللسان والسعال وهواي يعني فساد الأمور، ماكل مقعدة، الرحم، ضعف المعدة، يشتغلون. بداية شلون هذا راح يصير؟ اول ما نجيب كان عندنا ثوم، احنا طحنته هسه كملته، نضيفه وين على النار، نخليه 400 غرام ثوم خليه على النار لما ينعقد. شو نذب عليه؟ نذب عليه 200 غرام لبن، 200 غرام لبن نذب عليه. انا ما ذبيت لان ضايف عليه قبل شويه، ما ذبيت كامله، فنخليه من اللبن على النار لما يشرب الثوم كلش، يشرب اللبن. هسه ان شاء الله من يشرب اللبن يكمل راح ارجع لكم واكمل لكم الفيديو. اخوان حاليا انعقد عندنا هسه اللبن وهي الثوم، يعني الثوم شرب اللبن كلش. شو نجيب هسه؟ 400 غرام دهن حر خالص نضيفن عليه. هاي 400 غرام دهن حر. الدهن الحر حاول تشترون الناس الثقات، يعني مو اي واحد تجيبونه من عنده. وهم نخليه ينعقد ويثوم، نخليه يشربه. هاي 400 غرام دهن حر نخليه ينعقد ويثوم من لما نشربه كله. صار عندنا ثوم، ضفنا عليه 200 غرام ماي، العفو لبن، وحاليا ودهن حر 400 غرام نخليهن من كمنا نعقدن سوا، وراح ارجع لكم من نعقده ان شاء الله. وانا ساعدنا نعقد العسل ويا الدهن الحر قلنا ويا الثوم ويا اللبن. ايش راح نضيف له؟ نضيف له 10 غرامات فلفل اسود، 10 زنجبيل، 10 زعفران، 10 خولنجان، 10 عاقل قرحة، 10 دارسين، و10 جوز البوا ان شاء الله. نضيفن عليه وظل تخبط فيه من لما نتجانس كلش. هسه انا الاحشاب هاي ضفتها بس انقطع عند الفيديو ما نزلتها لكم. من يكمل عندك شاش فارغه ماكو، تجيبه وتعبي بيها ان شاء الله، راح يصير عندك علاج متكامل. هسه انا هذا صار عندي نانا. هاي صار عندي تقريبا راح يصير عندك كيلوين ونص تقريبا هيجي. نسألكم الدعاء وجربوه، معالج يعني معالج قوي كلش لكل الامراض البارده مثل ما قلت لكم. في امان الله، لا تنسونا من الدعاء والفاتحه، رحمه الله والديكم.